الميزة النهاردة اللي احنا جاي نتكلم عنها هي إمكانية شطف الملابس داخل الغسالة. طبعا كلنا عارفين ان الغسالات النص اوتوماتيك بتغسلي الملابس وبعد كده تاخديها بره الغسالة تشطفيها، ترجعيها تاني تحطيها في المنشفة تنشف. لا، لكن هنا الغسالة دي فيها ميزة شطف. الزرار ده بيتحكم في مسار المية. بمعنى ايه؟ معنى ان انا بغسل الملابس، الزرار ده هجيبه الجهة بتاعة الغسيل، فتحة المية هتزودني بالمية عشان املى حوض الغسيل واغسل. جبت الزرار الناحية التانية اللي هو التجفيف، المية هتنزل لي من فتحة المية الى حوض التجفيف.